بسم الله الرحمن الرحيم. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في
سبحانك فقنا عذاب الذين يذكرون الله زينه وما للظالمين من أنصار. ربنا ولا تخزنا يوم القيامة.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان ألا تطغوا في الميزان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
نستعين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله